اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا إنك أنت السميع العليم. السلام عليكم، ازيكم يا دكاترة؟ معاكم زميلتكم يمنى محمود، عضو لجنة الفسيولوجي الفرقة التانية علاج طبيعي بنها. ده تاني سيكشن ليا معاكم، وهو السيكشن الثامن في الفسيولوجي، والسيكشن النهاردة بعنوان auscultation of heart sound، اللي هنعرف فيه ازاي بنسمع الأصوات بتاعة القلب. السيكشن النهاردة من السكاشن السهلة والبسيطة خالص، وإن شاء الله نطلع من السيكشن حافظينه وفاهمينه كويس. ويلا نبدأ. طبعا قبل ما نبدأ أي حاجة في حياتنا زي ما متعودين بنبدأ نسمي ونسأل ربنا التوفيق والفهم، وهنقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقبل ما نبدأ البطريق بيسلم عليكم وبيقول لكم شدوا حيلكم يا أبطال. الأوبجكتيف يعني ايه الحاجات اللي هنطلع بيها من السكشن النهاردة. أول حاجة auscultation of heart sound، يعني ايه؟ يعني ازاي بسمع الأصوات بتاعة القلب. تاني حاجة stethoscope، ايه تركيب السماعة الطبية اللي أنا بستخدمها عشان أسمع الأصوات. تالت حاجة ال position of the patient وال examination. position of the patient المريض بيبقى قاعد ازاي، وان انا بعمله examination ازاي عشان اقدر اسمع الأصوات بتاعة القلب دي. والهارت ساوند اللي هي اصوات القلب، وهل الصوت ده بيطلع ازاي بالشكل ده، وان انا بسمع بوم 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 بوم، ازاي بسمع الصوت ده، وايه السبب ان الصوت يطلع بالشكل ده. ده اللي هنعرفه النهارده في السكشن. اول حاجه في سكشن النهارده ان احنا نعرف using of stethoscope، ايه استخدام السماعه الطبيه، والسماعه دي بتتركب من ايه. لو فاكرين لما خدنا في السكشن اللي فات examination of radial pulse، وعرفنا ان ال radial pulse بيساوي ال heart rate، وده لما قلنا ان ال pulse rate بيساوي ال heart rate، وقلنا ان ال heart rate ده اللي الدكتور بيجيب السماعة الطبية وبيحطها ناحية الشست عند ناحية القلب عشان يسمع النبض، وان هو ممكن يجيب صابعه ويحطه ناحية الريست عشان يسمع ال pulse rate، والنورمال بيبقوا متساويين. فدلوقتي احنا بناخد الستethoscope اللي بنستخدمها عشان نقيس ال heart rate، وهنعرف النهاردة أصوات القلب دي بتطلع ازاي. فأول حاجة بقى ايه تركيب الستethoscope دي. بتتكون زي ما هو باين في الصورة. أول حاجة من 2 earpiece. يعني ايه earpiece؟ اللي هي الجزء بتاع اللي بنسمع منه، اللي هو باين في الصورة كده لونها رصاصي، بتبقى بلاستيكة كده موجودة من فوق، تمام. وبتبقى connected بتيوب. يعني ايه تيوب؟ يعني أنبوبة. الأنبوبة الكحلي اللي هي متصلة بيها كده من تحت دي اسمها تيوب. يبقى ايربيس تبقى على شكل كده مقوس ومتصل بتيوب، والتيوب عند نهايتها الجزء اللون فضي ده بنسميها ايه؟ بنسميها التشست بيس. وهي بتتكون من وجهين، وزي ما احنا شايفين وجه صغير ووجه كبير. الوجه الكبير بنسميه الديافراجم، والوجه الصغير بنسميه البل. يبقى نرجع تاني تركيب السيسلوسكوب. السماعة تتكون من 2 اير بيس. اير جاية من ودن، فهي اير بيس اللي هي القطعة اللي موجودة عند الجزء اللي بنسمع بيه عند الودن، متصلة بالتيوب، والتيوب متصل بالتشست بيس، والتشست بيس موجود ليها وجهين، وجه اسمه دايفراجم ووجه اسمه بل. طيب هو ليه في وجهين؟ يعني ليه مش وجه واحد بس نقيس بيه؟ الدايفراجم بنستخدمه عشان نسمع الأصوات للشخص الأدلت، أما البل ممكن يستخدم للشخص اللي هو الchildren أو الشخص البيبي، تمام. الايربيس بيقولك انها should be angled forward، انها لازم تبقى في اتجاه قدام، وان هما بيبقوا مواجهين لبعض، بيبقوا على نفس الاستقامة عشان الدكتور يلبسهم عند ودانه ويقدر يسمع بيهم. والصورة اللي ناحية الشمال دي بيورينا التشست بيس، وانها ليها وجهين، ونشوف كده الوجه الصغير اللي هو البل، وان هو من فوق كده متصل بالسكن، والوجه الكبير اللي هو الدايفراجم ومتصل برضو بالسكن بالشكل ده. البوزيشن اوف ذا بيشنت، المريض بيبقى قاعد ازاي عشان يحصل له اكزامينيشن وانا اقدر افحصه. ممكن يبقى قاعد بثلاث وضعيات. اول وضعيه يبقى lying supine. يعني ايه lying supine؟ يعني نايم على ظهره زي ما هي باينه في الصوره كده lying supine، تمام. تاني وضعيه يبقى in the left lateral decubits position. يعني ايه؟ يعني نايم على جنبه زي الصوره دي بالظبط، تمام. تالت وضعيه معانا ان هو يبقى sitting leaning forward، يعني يبقى قاعد وميل ناحيه قدام. يبقى 3 وضعيات. اول وضعيه ان هو يبقى lying supine يعني ممدد على ظهره. تاني وضعيه يبقى in the left lateral decubits position يعني ممدد على جنبه، تمام. تالت وضعيه يبقى sitting leaning forward يعني يبقى قاعد ومميل ناحيه قدام. الاكزامينيشن احنا بنفحص ازاي عشان يسمع اصوات القلب. بيسمع من اكتر من مكان، وهما بالظبط 4 اماكن.
مكان اسمه aortic، مكان اسمه pulmonic، مكان اسمه tricuspid، ومكان اسمه mitral، ودي كلها اسماء فالفات، اسماء صمامات. تمام. نبدأ باتنين اللي هما قدام بعض دول، اللي هما الاورتيك والبلمونيك. الاورتيك والبلمونيك زي ما هما باين في الصورة كده موجودين في فراغ. الفراغ ده بنسميه ايه؟ بنسميه intercostal space. طب ده الفراغ رقم كام؟ هنلاقي ان في فراغ فوق وده الفراغ التاني، يبقى هنقول ان الاورتيك والبلمونيك موجودين في السكند intercostal space. بس زي ما باين في الصورة ان هما موجودين في نفس المكان، بس واحدة ناحية الليفت وواحدة ناحية الرايت. رايت وليفت بتوع ايه؟ للسترنم. ايه السترنم دي؟ اللي هي عظمة القص، العظمة اللي في النص اللي على شكل مقوس كده ومثلثة شوية، هي دي السترنم. يبقى نقول ان الاورتيك والبلمونيك موجودين فين؟ موجودين عند second intercostal space، اللي هو في المسافة التانية. احنا عارفين ان العظم بتاع القفص الصدري بيسمى costal cartilage، فالمسافة اللي ما بين costal cartilage و costal cartilage بنسميها intercostal space. تمام. طب عشان نفرق ان انهي واحدة اللي ناحية الرايت وانهي واحدة اللي ناحية الليفت، ممكن نجيبها كده، ان البالمونيك فيها حرف ال يبقى دي ناحية الليفت، الاورتيك فيها حرف الار يبقى دي ناحية الرايت. يبقى هنقول ان البالمونيك ناحية الليفت، الاورتيك ناحية الرايت. يبقى تاني بقى نقول مكانهم، موجودين in the second intercostal space، واحدة right to the sternum واحدة left to the sternum. الرايت to the sternum انهي؟ هتبقى الاورتيك، برافو. والليفت to the sternum هتبقى ايه؟ زي ما قلنا يبقى المونيك. تمام. يبقى كده اول اتنين معانا. طيب الاتنين بقى اللي بعدهم، واحدة اسمها mitral وواحدة اسمها tricuspid. نبدأ بأول سطر كده، بيقول at the apex of fifth intercostal space mid clavicular line. دي اللي هي بيتكلم عن ايه؟ بيتكلم عن الميترال. زي ما هي باينة في الصورة كده، الميترال بتبقى ناحية lateral. ممكن نلاحظها مثلا ان حرف الام كده، حرف الام تحس ان هو ضخم كده وتخين، فهو يبقى ده ناحية بره، ناحية اللاترال بعيد عن الجسم، يبقى ده الميترال. تمام. يبقى الميترال اللي هو ناحية الليفت كده وبعيد عن الجسم، والترايكاسبيد هو اللي ناحية ميديال، ناحية جوه اكتر. يبقى الترايكاسبيد ناحية ميديال والميترال ناحية لاترال، والترايكاسبيد هنلاقيه فوق الميترال. طيب نشوف الميترال فين بالظبط. بيقولك ان الميترال in the fifth intercostal space، يعني فين؟ يعني في المسافة الخامسة. احنا هنا دي كانت في السكند intercostal space، دي في المسافة الخامسة. تمام. mid clavicular line. ايه mid clavicular line ده؟ اصلا ده خط تخيلي بيمر عند الكلافيكل. طب هي فين الكلافيكل دي؟ الكلافيكل موجودة فوق، هي عظمتين، عظمة ناحية اليمين وعظمة ناحية الشمال، هي دي عظمة الكلافيكل. تمام. فهنلاقي ايه؟ هنلاقي ان الميترال هي ناحية اللاترال وناحية الفيفث انتركوستال سبيس، وعند الخط التخيلي بتاع الميد كلافيكولار لاين. تمام. والترايكاسبيد هنلاقيها فوق شوية، يبقى هنقول ان الترايكاسبيد عند الفورث والفيفث، هي ما بين الفورث والفيفث انتركوستال سبيس، وهي موجودة كده لازقة في الاسترنال بوردر اللي هي ناحية الاسترنم، فنقول انها lower sternal border. تعالوا نراجع كده الاماكن بتاعت كل واحده فيهم تاني. عندنا اول اتنين قلناهم ايه؟ قلنا البلمونيك والاورتيك. وقلنا بالمونيك يبقى ال ناحيه الليفت، واورتيك ار يبقى ناحيه الرايت، والاتنين عند السكند انتركوستال سبيس. تمام. يبقى دول اول اتنين اللي هو بالمونيك ناحيه الليفت انتركوستال سبيس، عند السكند انتركوستال سبيس ناحيه الليفت اوف ذا ستيرنم. والاورتيك قلنا انها عند السكند انتركوستال سبيس ناحيه الرايت اوف ذا ستيرنم. والميترال قلنا انها عند الفيفث انتركوستال سبيس عند الميد كلافيكولار لاين، ودي بتبقى موجودة عند الايبكس. وقلنا ان الترايكاسبيد دي بتبقى ناحية عند الفورث والفيفث انتركوستال سبيس، وبتبقى عند اللور اوف ذا sternal border، يعني هي بتبقى ناحية السترنم كده من تحت، فبنسميها lower of the sternal border. تمام. تعالوا بقى نشوف الأصوات بتاعة القلب. listen for the normal heart sound، اللي هي لبضب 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 لبضب. تمام. الصوت ده بيطلع ازاي بقى بالشكل ده؟ عندنا حاجة اسمها لب وحاجة اسمها ضب. اللب دي بنسميها الفيرست هارت ساوند S1، والضب بنسميها second هارت ساوند S2. اللب بيقولك بانها بتمثل كالسيستول، اللي هو الضغط الانقباضي، الانقباض. فاكرين الرسمة بتاعت الريتم اللي كانت في السكشن اللي قبل ده، اللي قلنا ان هو بيطلع منحنى لفوق وبينزل تحت ويطلع وينزل بشكل ريتميك، بشكل منتظم؟
لما بيطلع ده بنسميه سيستول اللي هو الانقباضي، لما بينزل لتحت دي بنسميه الدايستول. فاللب ده اللي هو الصوت بتاع الضغط الانقباضي اللي هو السيستول، والضب بيمثل ضغط الانبساطي اللي هو الدايستول. فبيقولك وان هو بيطلع ازاي، بيقولك related to the closure of mitral and tricuspid valve. انهو الميترال والترايكاسبيد دول اللي هما الفالفين اللي كانوا تحت، هما موجودين فين في الصورة؟ اللي هو في اقصى اليمين وفي اقصى الشمال، اللي هو فوق يمين ده وفوق شمال ده قافل كده، ده اللي هو الميترال والترايكاسبيد فالف. الترايكاسبيد اللي تحت والميترال ده اللي هو فوق. وده الصوت بتاع اللب، وده بيقولك loud at the apex عشان هو بيطلع لفوق زي ما هو كان باين في الرسمة وبينزل لتحت، فهي موجودة في الايبكس عند القمة، بتبقى صوتها عالي في القمة. والضب اللي هو الصوت بتاع الانبساطي بيقولك related to the closure of the aortic and pulmonic valve. الاورتيك والبلمونيك اللي هما كانوا في الرسمة اللي فاتت من فوق وكانوا قدام بعض عند السكند intercostal space، هما موجودين في الرسمة كده، هتلاقيهم في النص، وهتلاقي ان الفالفين التانيين اللي كانوا مقفولين في اللب بقوا دلوقتي مفتوحين، ودول اتقفلوا، ودول كانوا مفتوحين برضو لما كان في اللب ودلوقتي اتقفلوا، فهما بيعكسوا مع بعض. تمام. وده بيبقى مادام التاني كان loudest at the apex في القمة، ده الضب، واحنا نازلين ناحية الدايستول اللي هو الانبساطي، فبينبسط بينزل لتحت، فنيها انها loudest at the base، بتبقى صوتها عالي عند القاعدة. كده سيكشن النهاردة خلص. تعالوا نرجع على السيكشن بسرعة كده. اول حاجة في السيكشن قلنا ايه؟ اول حاجة في السيكشن قلنا التركيب بتاع السيسلوسكوب، وانها بتتكون من 2 اير بيس اللي هو الجزء المطاطي لناحية الودن، وانها بيتصل الاير بيس بتيوب لونها كحلي، او ممكن تبقى اي لون عادي، بس هي في الصورة هنا لونها كحلي، وانها بتتصل بحاجة اسمها شيست بيس في نهايتها، والشيست بيس بتتكون من وجهين، وجه كبير اسمه دايفراجم ووجه صغير اسمه بيل. وقلنا ان الاير بيس اللي هي الجزء بتاع السماعات الودن ده بيبقى موجود فورورد، بيتجه ناحية الامام، وبيبقوا في اتجاه بعض عشان اقدر اسمع بيهم كويس. وقلنا position of the patient ممكن عشان نفحصه يبقى قاعد في 3 وضعيات، او اي وضعية منهم تنفع. اول وضعية ان هو يبقى lying supine يعني ممدد على ظهره، تاني وضعية ان هو يبقى left lateral decubits position، هو واحد نايم على جنبه، او واحد يبقى sitting leaning forward يبقى قاعد ومميل ناحية قدام. الاكزامينيشن قلنا ازاي بنعمل examination، قلنا بنعمل examination لأربع اماكن، 4 أماكن فيهم 2 قدام بعض اللي هما الأورتيك والبالمونيك، وقلنا ان هما الاتنين موجودين عند السكند انتركوستال سبيس. الفرق ان واحدة منهم right to the sternum واحدة left to the sternum، وقلنا بنميزها ان بالمونيك فيها حرف ال فدي to the left of the sternum، وأورتيك فيها حرف R يبقى to the right of the sternum. وقلنا ان في تحتهم الترايكاسبت والميترال. ميترال قلنا حجمها كبير فهنلاقيها ناحية اللاترال كده بعيدة عن الجسم، والترايكاسبت بتبقى ناحية الميديال، وتبقى عند اللي هو من ناحية الاسترنم من تحت، عند ناحية اللور ستيرنال بوردر، وعند الفقرة 4 اللي هو المسافة ما بين الفورث والفيفث انتركوستال سبيس. وقلنا ان الايبكس الميترال موجودة عند الفيفث انتركوستال سبيس ناحية تحت كده، وانها بيعدي عندها الميد كلافيكولار لاين، قلنا ان ده خط تخيلي بيعدي عند الكلافيكل اللي هي العظمة اللي ناحية تحت الرقبة كده من فوق. وقلنا ان الاصوات بتاعه القلب عندها صوت اسمه لب وصوت اسمه ضب. لب دي اللي هو الصوت وهو طالع كده، فهو ده بيحصل عند البيجيننج اوف سيستول اللي هو الانقباضي، وضب ده اللي بيحصل عند وهو نازل كده، فهو ده الدايستول. وقلنا ان اللب دي بتحصل ليه؟ بتحصل نتيجة الكلوزر اوف ذا mitral والترايكاسبيد فالف، ودول اللي هما موجودين في الصورة هنا ناحية اقصى اليمين واقصى الشمال، واللي في النص بيبقوا مفتوحين اللي هما البالمونيك والاورتيك، وده بيبقى عادي ناحية القمة عشان هو بيطلع كده في السيستول انقباضي كده، فبيبقى loudest at the apex في القمة بيبقى عادي. والضب اللي هو الانبساطي قلنا ان هو بيحصل نتيجة الكلوزر بتاع الاورتيك والبلمونيك فالف، وهما في الصورة هنا بيبقوا في النص كده، وبيقوم اللي في الناحية اقصى اليمين والشمال بيتفتحوا اللي هما اللي هو اللي هما الميترال والترايكاسبت. وبيبقى الصوت بتاع الضب بيبقى loudest at the base، يعني هو بيبقى عالي في القاع وهو نازل، زي ما احنا كنا فاكرين في الصورة بتاعة الريتميك بتاع الانقباض والانبساط بتاع القلب. تمام. كده السكشن خلص، وشكرا ليكم، واتمنى السكشن يكون سهل.